ازيكم يا شباب؟ فيديو النهارده هيكون عن المعاناة في تحقيق البلاتينوم في لعبة شادو اوف ذا توم بريدر. الغريب بقى ان حتى اليوتيوبرز الاجانب مش عاملين ليها فيديوهات، وده خلاني استغرب. هو بس في شرح لمجموعة تروفيز كده لو انت عايز تجيبها او الكلام ده، بس مفيش ولا واحد عامل ليها فيديو هو بيجيب فيها البلاتينوم بتاعها، وده خلاني استغرب. بس نقول ايه، جبلة. يلا بينا. التروفيز اللي موجودة مرتبطة بالقصة وتقدمك بيها، وانك تعمل مهمات جانبية عادي لحد دلوقتي. المشكلة في ايه بقى؟ ان في حاجات ليها علاقة بعدد معين تقتله بطريقة معينة. لحد دلوقتي المشكلة فين؟ المشكلة بقى انك لو ما تعرفش وخلصت اللعبة مبروك عليك ربع دولار. اكيد لا طبعا مش كده، مش هيبقى فيه اعداء تاني. والحل انك تبدأ نيو جيم بلس. من الناحية دي ابتديت في عملية الفارمنج سبوت في مواقع كويسة انفذ فيها الحاجات دي علشان تطلع لي التروفيز دي. لحد هنا تمام وعادي. في بقى جايزتين خوفوني، اللي هما ايه؟ دكتور كروفت، وان اكمل اللعبة 100%. ليه بقى؟ انا جبت كل الارتفاكت او القطع الاثرية اللي في اللعبة، وما طلعتش الجايزة بتاع دكتور كروفت، وخلصت اللعبة 100% قبل ما اخلص اخر مهمة، وبرضه ما طلعتليش التروفي دي. فقلت ده جليتش ولا ايه؟ وده وارد وبيحصل عادي جدا، ودي مصيبة لان ممكن اضطر ان اعمل كل ده من الاول تاني، ودي اصعب طريقة عذاب. المهم وصلت الحته في المهمه والجايزه بتاعت 100% طلعت. بعدها بشويه دكتور كروفت طلعت، وانا ابتديت اطمن شويه. بعد ما بتخلص كل حاجه بقى وتكون خلصت اللعبه 100%، بيتفضل لك جايزتين موجودين، اللي هي واحد مع الغابه، ده اسم الصعوبه. انا قلت اتحايل على اللعبه وانا في اخر مهمه كده وارفع الصعوبه من النورمال اخليها على واحد من الغابه دي، بس ما نفعتش. خلاص هو انت بتضحكوا عليا انا؟ والاول مره في حياتي ذكائي يخني واحس ان المطورين قاعدين بيضحكوا على الهبل بتاعي. المهم خلصت اللعبه، وهنا بدات مرحله العذاب الحقيقي اللي خلتني اقرر اعمل الفيديو ده، وهي صعوبه ديدلي اوبسيشن اللي هتفضل تجيب لي كوابيس لفتره. وعلشان تبقى متخيل، انا خلصت اللعبه كامله في 29 ساعه، جيم بلس على الصعوبه دي في 20 ساعه لوحدها، يعني اجمالي 49 ساعة. الصعوبة بقى عبارة عن ايه؟ رقم واحد، مفيش علامات تبين لك تتسلق ايه، لازم تكون مخلص اللعبة علشان تبقى عارف هتعمل ايه. تمام بقى لحد كده؟ مفيش بقى انك تبقى شايف الاعداء، الهدف اللي انت المفروض تروح له، الموارد اللي هو بزرار الار 3، تقدر بس تستعمل ايه؟ توليفات الاعشاب علشان تشوف الاعداء، تبطئ الزمن، تعمل شبح حماية ليك ان انت تاخد ضربات مثلا بعدد معين صغير فما تأثرش في الهيلث. تمام بس كده لحد كده؟ مفيش سيف او تشيك بوينت في اللعبة غير من خلال الكامب فاير، او لما اللعبة تحن عليك. انا عايز اقولك انا وقعت كذا مرة في الفخ اللي في اول اللعبة اللي في الكهف اللعين ده، وكنت بعيد منين بقى؟ من هنا، ان في الكويك ايفنت ده كمان مت، ورجعت للتوتوريال اللي بيوريك تقتل الاعداء ازاي، وهنا قلت الله، ده احنا ليلتنا بيضة بالصلاة على النبي. وقعت تاني في الفخ علشان الاضاءة ضلمة ونظام الفلاش لايت سخيف ومش مفيد خالص، وكمان كمان حوار الار 3 دي بتبين لك فين الحبل اللي انت المفروض تقطعه، او ان في فخ هنا، ده كله مش باين. لا بقى الذوق مش نافع معاك كده. قررت ان اشغل دماغي، وهنا كان لازم نتدخل واشغل دماغي، ورفعت الاضاءة على الاخر والجامة كمان. خلاص هو انت بتضحكوا عليا انا؟ وهنا عيني اتحرقت حرفيا من شدة الإضاءة، بس سانكس جاد بقيت شايف كل الفخاخ اللي في اللعبة، وعديت أول حتة، وبقيت مع كل كام بسيب بقيت مدمن سيف. والصعوبة دي الأعداء مش صعبة، أو ده اللي أنا كنت فاكره، وهنوصل للحتة دي. المهم فعلا ابتديت أتقدم مع محاولات بائسة بس مش قوي، لحد بداية اللعنة فعلا، وهي في حقل البترول مع أول كامب فاير تقابله، والوحيد اللي في السيكونس دي. والسيكونس دي انت معكش غير سكينة بس، لازم تلعب ستيلز. انا مت كتير قوي، مجرد التفكير في الموضوع بس بيتعبني. لحد بقى ما جات لي فكرة شيطانية، وهي اقتل الاعداء وارجع سيب، واخش على اللي بعديها وارجع سيب، عشان لو مت اعيد وهم مش موجودين. ده لان عدتها حرفيا اكتر من 20 مرة. واحد اجنبي مات في اخر السيكونس خالص وهو بيتسلق في اخر حتة، رجع عاد من الاول خالص. What am I supposed to do? Don't spoil me away about that. Go on cutscene, be generous. انا لما شفت اللي حصل له بعد ما خلصت الحتة دي اضحك على غبائه واني ذكي جدا. المهم بنشوف بقى اكتر مشهد عجبني، هو طلوع لارا من وسط المية والنار وراها وقمة الشبحنة. وهنا حابب اتكلم عن الاجندات.
مش لازم تخلي البنت معضله او شبه الرجال عشان تبقى بطله. عندك لارا كروفت، مزه، موجود، حلوه، موجود، ذكيه، موجود، الناس بتحبها، موجود، ومتقبلين فكره انها تبقى بطله لعبه. فهي الفكره مش كره لان البطله تبقى ست، لا الكره للاقحام مش اكتر. المهم بعدها عدت المرحله دي والحمد لله رحت بقى على مدينه سان خوان، وهنا انا فرحت لان دي اخر مهمه قبل نهايه اللعبه ونهايه العذاب ده. يكن سامي يدري أن فرحته لن تكتمل. وعدت السيكونس بتاع لغز الكنيسة والقتال ده أكتر من 7 مرات، وكل ده بسبب إن زرار الار2 قرر إنه تعب وبقى تقيل ومش قادر يكمل. من كتر البوس بقيت أنفخ فيه وأقول له هجيب لك جلدة جديدة، هجيب لك جلدة جديدة، صدقني هظبطك بس ما تخوفنيش عليك والنبي اشتغل وحياة أبوك اشتغل. العالم كله حرفيا في الوقت ده كان ضدي في رحلة الحصول على البلاتينوم بتاع اللعبة دي، وأنا بادئ الساعة 3 بالليل وقفلت الجهاز الساعة 5 عشان كان ورايا امتحان المفروض الساعة 1 ولازم انام، وهنا كان لازم استسلم وقلت نكمل في يوم اخر ودخلت انام. وهي بالظبط ساعتين منهم نص ساعة برجع التهزيق اللي اتهزقته وماهية الحياة، ونمت مفيش ساعة. صحيت وقمت زي ما لارا كروفت قامت، جريت على الدراع وفتحت البلاي ستيشن وابتديت وفعلا عديت الحتة دي بعد محاولتين اني هربت في حته من الاعداء. بعد بقى لما لقيت ان هي ماشيه لذيذه كده قررت اتحنك مع اخر اعداء بقى اللي هم بعديهم بقى هجري ورا الهليكوبتر، وبعد كده هيبدا اخر سيكونس في المرحله دي. فقلت اتحنك، قلت اموت شويه بالمولوتوف واموتهم شويه بالسم. المهم بقى بسبب الحنيكه الاوفر دي انا مت، وان طبعا ايه لما لقيت نفسي خلاص بتضرب منهم جربت ان اضرب بزرار الار2. زرار الار2 من كتر طوله عشان اوصف لك كان مخلي الرشاش ان هو بيضرب زيه زي المسدس، بضرب طلقه. المهم عدتها وقلت مش هتحنك المره دي. انا وصلت لمرحله الفيضان اللي المفروض بتجري منها ومت في حته غبيه جدا، وما كانتش غلطتي، دي غلطه اللعبه ان هي تقريبا عملت جليتش ولا ما استجابتش ولا مش عارف ايه. وهنا انا حرفيا فضلت اخبط راسي في الحيط، بس لقيت اللعبه قررت تعطف عليا واعيد من اول الحته دي، وقلت عيد براحتك بقى، عيد براحتك بقى، سمعني الفرحه والله وحشتنا الفرحه. المهم بعدها رحت لاخر مهمه اللي مشيت بصوره غريبه، وقتلت اخر بوس فايت وطلعت التروفي وانا مش مصدق ان هي كده تبقى اندر تروفي عندي اللي مطلعينها بنسبه 0.9%. ورحت الامتحان ورجعت ونمت وسلام يا شباب.